La famille، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. مرحبا بكم في بث مباشر جديد مع أخوكم مراد وعلى صفحتكم أخبار العقود الموسمية. كما ذكرت يعني في ال post الاخر اللي لحت قبل من هذا ال live، قلت لكم يعني أكثر من أسبوع ما بقيتش درت لكم لا live ولا فيديوهات ولا حتى شي حاجة، بالرغم أنا الحمد لله راسي عامر بقانون العقود الموسمية الجديد ديال قانون العقود الموسمية، ال aggiornamento وكل شيء، كل ما يتعلق بقانون العقود الموسمية. ولكن مع الأسف لأسباب عدة لا داعي ذكرها، من بينها يعني الأسباب الشخصية ما ندخلكمش فيها، ولكن الأسباب الأخرى وهي الدعم والتحفيز. يعني صراحة بالأخص ملي كنمشي ندخل الفيسبوك ولا اليوتيوب وكنجي نشوف يعني بعض القنوات التافهة اللي دايرة ضجة إعلامية كبيرة في المغرب مع الأسف، المساند الرسمي وهي ديك شوف خيخي، يعني صراحة هي اللي خصنا نبداو بها الأولى. المشكلة ما يمكنش يعني يد وحدة ما كتصفقش، خاصنا نديرو يد في يد إلا بغينا نحاربوا هاد التفاهة. راه المشكلة كبيرة وكبيرة بزاف، والمشكلة الأكبر وهي هاد الفئة اللي كتبع هاد التفاهة. إلا جينا نشوفوا يعني المستوى المعيشي ديالها والمستوى الثقافي ديالها غادي نلقاوها لتحت لتحت لتحت، وبالتالي يعني بحال هاد الفيديوهات ما خصناش نبقاو نشوفوهم. يعني صراحة حتى ديك الكر، حتى ديك الكر، هذاك ال émoticône ما خصناش نبقاو نديروه. الا درناه، درتو انا ودرتي انت وداروا الاخر، راه واحد النسبة كبيرة هو هادشي اللي باغي. هو راه ما باغيش ندير ليه قلب ولا ندير ليه، هو هادشي ما باغيش، هو باغي غير ديك الكر باش تطلع نسبه ديال المحتوى يطلع ليه بزاف وبالتالي يتشهر. واش حنا خصنا نفهموا هادشي وخصنا نديروا يد في يد كما قلت لكم. على العموم خوتي وخواتاتي، ان شاء الله غادي يدخلوا عدد محترمه في هذا ال live. انا درت لكم في هذه الوقيته تقريبا 12:15 ديال ايطاليا باش ان شاء الله نقول لكم جديد ديال اخبار العقود الموسمية وخروج nulla osta في عمليات جديدة. مع الاسف سمحوا لي كاين رسائل كثيرة توصلت بها لا في الصفحة ولا في الانستغرام، ولكن غالب الله غالب الله غالب الله، لان الدماغ ديالي عامر بزاف وباقي الله ما نقولش واحد يعني 5 سنين ولا 6 سنين ولا 7 سنين هنا في ايطاليا، مازال يلاه باقي كنقلب على راسي، كنقلب على الذات ديالي. ولكن رغم ذلك انا كنتعاون معكم، كنعطيكم معلومات وكنعطيكم نصائح وتحفيزات. يعني اهم حاجة خوتي خواتاتي هي ثلاث الحوايج: المعلومة والنصيحة والتحفيز. الا لقيتي عند شي واحد خاصك تعلمو وما عرفتش شنو خاصك دير ليه. انا صراحة في هاد الوقيته صعيب وصعيب بزاف باش تلقى شي واحد عنده هاد ثلاث المواضيع وهاد ثلاث الحوايج الاساسية في الحياة. الا كانت عندك المعلومة، وديما نذكروها مع خوكم مراد، الا كانت عندك المعلومة وما عندكش نصيحة ما عمرك ما غادي تقدم قدام. الا عندك المعلومة والنصيحة غادي تقدم قدام، ماشي غادي تقدم قدام ولكن غادي تقدم ببطء، وبالتالي خاصك النصيحة. يعني ثلاث الحوايج راه top، يعني المعلومة والنصيحة والتحفيز. الا كانوا عند شي واحد باش يعطيوها لكم راه خاصكم دائما يعني تدعموا. ماشي غير انايا، كاينين الحمد لله ناس اخرين كيديروا بحالي انايا، ولكن قلال قلال بزاف. على العموم مرحبا بخوتي، طولت عليكم في المقدمة شي شوية ولكن كنقول لكم الواقع. شوفوا انا حسبوني خوكم، انايا ما يمكنش نعطيكم الحاجة ديال قانون العقود الموسمية بدون يعني الحياة كي دايرة ايطاليا. خاصكم تجيو préparés، ما يمكنش نعطيكم انا. شوف nulla osta خرجت في هذه العمالة، القانون غيتفتح الشهر فلان فلاني، ولكن لا، الى كلشي ممكن يقول هذه القضية، ولكن خاصنا نشوفوا الواقع، شوفوا الواقع، شوفوا الحياة en général هنا في ايطاليا كيفاش دايرة، فين غادي نسكن، شنو غادي ناكل، بزاف ديال الحوايج، شحال كيخلصوا الكرا، بزاف بزاف بزاف. واش فهمتوني ولا لا؟ وبالتالي هذا الشيء انايا غادي نعطيه لكم، فهمتيني ولا لا؟ يعني حوايج زوينة وزوينه بزاف. كما قلت لكم غير صبروا عليا شي شوية، راه والله العظيم ربي اللي مطالع بيا وراسي عامر بزاف. ورغم ذلك كنقول اليوم ما كنتش باغي ندير لكم live، يلاه كنت باغي ندير لكم في الليل، ولكن ضرتني شوية ديال السخانه وشوية سميتو، قلت خليه حتى السبت وغادي نبقى ديما بحال هكا. ولكن قلنا المتتبعين مساكن ضروري خاصنا نعطيهم الجديد، ضروري خاصنا نعطيهم شي حاجة، فانا معكم شوية بشوية. عليكم السلام خويا يوسف، مرحبا مرحبا بالناس اللي شافوا خوتي هاد ال live ي partager باش ان شاء الله ندخلوا في ملي ندخلوا ان شاء الله الاعداد المحترمة نقول لكم خروج nulla osta في عملات جديدة وجديد ديال الخروج، يعني الجديد عفوا اخبار العقود الموسمية. انا كلشي شوفوا كلشي غادي نعطيكم، كلشي غادي نعطيكم، يعني العملات اللي خرجوا فيهم nulla osta. Nulla osta خرجت في فيرونا خويا، كلشي غادي نقول لكم غير بشوية بشويه، ولكن غنعطيكم بعض النصائح. اللي عنده شي استفسار ولا شي نصيحة بغا يقدمها للشباب، ولا عنده مشكل ولا شي حاجه، مرحبا يطلع معايا، ما كاينش مشكل. ولا اللي بغى يعني يدوي بحال هكا ما كاينش حتى هو مشكل. اللي شاف اخوتي خواتاتي هذا ال live ي partager، ان شاء الله ملي وصل لعدد محترمه غندير لكم يعني دخول يعني في الموضوع ديالنا، بالرغم بان العدد باقي شوية ناقص. خويا ان شاء الله غادي نرد عليكم، غادي ساجيب على جميع تساؤلاتكم في الصفحه، يعني في الميسنجر ساجيب على جميع تساؤلاتكم. يعني الاخ اظن من مصر، يعني اعتذر، يعني اللغة المصرية ما عنديش، حتى اللغة العربية الفصحى، فما يمكنش ليا نبقى ندوي باللغة العربية الفصحى ونبقى نذكر الكلمات الى اخره. فنتمنى تفهم الدارجة المغربية بالرغم انني كنقول بعض الكلمات باللغة العربية الفصحى. مازال خويا رضا، ان شاء الله قريب تخرج القانون ديال العقود الموسمية ديال سنة 2021، ولكن كاين هناك مشاكل كثيرة هنا في ايطاليا، لا في قانون ديال ال sanatoria ولا مازال حتى قانون ديال العقود الموسمية ديال سنة 2020 مازال ما كملش، ومازال تقريبا يلاه واصل نقولوا 15%، مازال هناك بطء وبطء وبطء بزاف، زائد مشاكل ديال السياسة عندهم، فممكن يتعطل شي شوية قانون العقود الموسمية ديال هذه السنة. انا كنحكي بالدارجه. مرحبا مرحبا خويا مرحبا. ممكن اخي حمادة، ممكن ان شاء الله من نسالي البث راسلني عبر الميسنجر في الصفحة او الانستغرام، وانا ان شاء الله غدا ساجيب يعني على تساؤلاتكم جميعا. غير شوية ديال الوقت لان كاين هناك رسائل كثيرة وكثيره بزاف. فاللي شاف خوتي خواتاتي هذا ال live ي partager ه. فكما قلت لكم يعني الحياة يعني خاصكم تعرفوا الحياة كامله، لان ما يمكنش واحد غادي يجي بقانون العقود الموسمية وما عارفش ايطاليا كيفاش دايره، التاريخ ديالها واي حاجة. وعلى ذكر التاريخ، يعني مؤخرا بعض الشباب في الانستغرام راسلوني خويا مراد، وعندهم يعني العقد العمل في الجنوب، عندهم عقد عمل في الجنوب، قال لي خويا مراد وما كيسمعوا بالمافيات ومخلوعين شي شويه. قال لي خويا مراد حنا عندنا مثلا في نابولي واش كاين المافيا تما، كاين كي دايرة القضية كيفاش هذه، بالرغم بانني انا لا اتواجد في منطقة نابولي ولا النواحي، فانا اتواجد تقريبا في شمال ايطاليا، ولكن الحمد لله متبع الاخبار او البرامج الايطالية اللي كيدويو ويتكلموا على المافيات. مع الاسف التاريخ ديال ايطاليا هو زوين، ولكن ضروري كتلقى فيه واحد الجانب شوية مظلم، جانب سلبي. عندنا جوج الجوانب اللي ممكن السلبية بزاف بزاف، وهي اولا موسوليني اللي كان مع الحركة ديال اللي كان مع الجيش ديال ادولف هتلر، يعني النازية الى اخره. والسلبيه الحاجة الثانية وهي المافيات. مع الاسف مافيات ايطاليا، هي ايطاليا زوينة سواء بالمافيا سواء بلا مافيات، ولكن مع الاسف المافيات نقصوا شوية من الاقتصاد ديال ايطاليا. يعني مؤخرا aggiornamento تحديث ديال ال ministero dell'Interno ديال وزارة الداخليه، فقالوا كاينين تقريبا 700 مجموعة، تخيل معايا 700 مجموعة في هذه الارض السعيدة، كتكون منها افراد وعائلات، افراد وعائلات. لان هنايا لان تفرجت في البرامج ديالهم، برامج واقعية كيبينوا الواقع، اللي دخل كيدخل معاه خو، اختو، مرتو، جدو، جداتو، المهم كتكون عائلة كبيرة وكبيره بزاف. ولكن بالنسبة لي انايا فثلاثة المافيات اللي خطيرة وخطيرة بزاف وذكيه وبزاف ديال الحوايج، فهي عندنا الكوزا نوسترا وعندنا ندرانغيتا وعندنا الكامورا. هادو خوتي خواتاتي يعني صراحة صعاب وصعاب بزاف. انا كما قلت لكم متبع هادشي كيديروا كل يوم السبت واحد القناة ايطالية. هادو صعاب، هادو صعاب، وعندهم يعني الفروع ديالهم في ايطاليا تقريبا كاملة. عندنا الكامورا كاينه في الكامبانيا، يعني نابولي، ساليرنو، بينيفينتو، هادو صراحة صعاب وصعاب بزاف. عندنا ندرانغيتا عندنا في سيشيليا، وكوزا نوسترا عندنا في كالابريا، ولكن كاينه حتى في روما. خوكم راه متبع هادشي، ولكن الانسان ما يخافش، ما يخافش. اذا ما درتيش علاش ما تخافش، ما درتيش علاش ما تخافش. واش فهمتوني ولا؟ يعني الدراري كيخافوا، كيصيفطوا ليا رسائل كيقول لي خويا مراد حنا لقينا هاد صاحب عمل في هاد المدينة، ما عندنا ما نديرو، حنا بغينا نجيو لايطاليا، ولكن المشكلة كنسمعوا بان راه هاد المدينة فيها المافيا، فيها هادي فيها هادي فيها هادي. فانا كنقول لجميع الاخوان فلا داعي للخوف، ما تخافوا ما حتى شي حاجة، فهمتيني ولا؟ ولكن مافيات موجودة، مافيات موجودة مع الاسف. هذا هو الاشكال الكبير. والمافيات يعني راه تقريبا في اوروبا كامله، ولكن ايطاليا مافيات فيها يعني صعاب، صعاب بزاف، من غير مافيا ديال فرنسا واسبانيا والمانيا الى اخره. فتخيلوا معايا واحد المعلومة غادي نعطيها لكم، فالا المعظم ديالكم غادي يكون عارفها. فالمافيا انطلقت من سيشيليا، من صقليه ومشات لامريكا اللي سميتها الكابوني، الكابوني. فهادو معلومات، فهمتيني ولا؟ غير عطيتكم لهم بحال هكا كما قلت لكم التاريخ. فانسان مهما عنده باغي يجي لايطاليا، فضروري خاصو يعرف شوية ديال التاريخ، يعرف شوية ديال اللغه، حرفات، صنعات الى اخره، باش يكون déjà واجد واجد. خويا، شي اخبار على contrat ديال ايطاليا 2020؟ واش مازال ما خرجوا؟ ما خارجين، خارجين اخويا، خارجين. انا ان شاء الله غادي نقول لكم دابا كل شيء، خروج نولا اوصا في عمل جديد. كما قلت لكم، غير شوية ديال الوقت، واللي يدخل ي partager باش ان شاء الله ملي يدخلوا اعداد محترمه راني ان شاء الله نقولها لكم. حتى انا باغي نمشي اخويتي نعس، راه عندي تقريبا 12 ونص هنايا في ايطاليا. واللي بغى يطلع معايا مرحبا، اللي عنده شي اضافه، اللي عنده شي نصيحة بغى يقدمها للشباب، بغى يقدمها لخوتو، يطلع معايا مرحبا. فكما قلت لكم، عندي نعطي، ما عنديش باغي شي واحد يعطيني، وهكذا وهكذا ممكن ان نتقدم وممكن ان نسير الى الامام، وداك الشيء اللي بغينا ان شاء الله باذن الله، باذن الله. يلا خوتي، اللي شافت ال live ي partager. راني كاتب جميع المواضيع، جميع التحديثات ديال قانون العقود الموسمية كاتبه في الدفتر. ها هو الدفتر، كاتبه فيه كل شيء، كل شيء، كل صغيرة كل كبيره. راه كما قلت لكم، مع الاسف شوية الدعم وشوية ديال التحفيز هابط لتحت، وبالتالي ما يمكنش ليا ندير اكثر من طاقتي، واخا انايا راه كندير الاجتهاد اكبر اللي ممكن شي وحدين كيديروا النص في داكشي اللي كندير انايا، وكتلقى عندهم يعني المشاهدات كبيرة الى اخره. ولكن هذا كنخليه يعني جانب، يعني على حسب، فهمتيني، على حسب الاشخاص. باش نوريكم كل شيء زائد، يعني ان شاء الله غندير لكم فيديو في قناة اليوتيوب اللي عنده، انا غندير لكم سميتو النمرة ديال pratica، يعني la domanda، النمرة ديال ال domanda. الى كانت عندك هادشي اللي غادي نقول ان شاء الله يعني في اليوم السبت، كون اكيد واحد النسبة كبيرة ال domanda ديالك، الطلب ديالك تقبل، الطلب ديالك تقبل، سواء كان في الفلاحة stagionale او lavoro subordinato. فلوسي سمعنا باللي قريب يعنوا عليه الشهر القادم، واش صحيح؟ لا، غير صحيح، غير صحيح. هادشي ما كاينش منه، لان كما قلت وغادي نعاود نقولها بان باقي عندهم مشاكل كثيرة لايطاليا، عندهم مشاكل ديال القانون ديال ال sanatoria مازال هناك بطء، قانون ديال العقود الموسمية كذلك مازال هناك بطء، زائد مشاكل ديال السياسه، زائد مشكلة كبيرة وهي الحدود. الحدود مغلوقه لحد الان. دابا غير مؤخرا شفت في الاخبار هذيك ال variante يعني الجديده، يعني الكورونا الهندية من الهند، يعني مساخيط الوالدين. دابا غادي يسدوا على كل شيء. دابا شنو اللي كيديروا الهند باش يجيو من الهند لايطاليا؟ لان ايطاليا دابا عارفه نايضه روينه في الهند، سدات المطار، سدات الحدود مع الهند. ولكن دابا شنو داروا؟ كينوضوا يمشيو لباكستان، ومن باكستان كيجيو لروما، وكاين اللي كيمشي، يلاه قال واحد قال لك مشينا حتى لدبي، مشاو حتى لدبي وجاو من دبي جاو لروما. يعني شوف دابا هنايا، يعني دابا نايضه روينه، نايضه روينه. دابا راه كيديروا لهم tampone، كيديروا لهم يعني يشوفوا واش عندهم كورونا، واش عندهم فيروس او ما عندهمش. واحد الروينه، اش نقول لكم. هادشي علاش هناك بطء. يعني القانون ديال العقود الموسمية ديال هذه السنة غالبا يعني ما بين شهر 8 ممكن يوصل شهر 10، كما قانون ديال اللي فات، قانون العقود الموسمية اللي جا في 22 10 2020. يلا خوتي، اللي شافت ال live ي partager، واللي بغى يطلع معايا مرحبا، اللي عنده شي اضافه ولا عنده شي نصيحة بغى يقدمها للشباب ولا مشكل ولا اي حاجه، مرحبا، 100,000 مرحبا. فانا ان شاء الله كما كتشوفوا هنايا، واش يبان لكم ولا ما يبانش لكم؟ فهادو ان شاء الله جميع الاشخاص اللي دافعين لا في stagionale ولا lavoro subordinato. عند الجمعيات الكبرى، يعني الجمعيات الكبيرة اللي معترف بها هنا في ايطاليا، واللي قالوا يقولوا لهم يعني الا بغاو هما يجيبوا شي عامل كما بغى يكون الشكل ديالو يقولوا لي مرحبا، ما يخسروش ليه، لانه كما نقولوا ممكن يكون عندهم شوية ثقل في الاقتصاد ديال البلاد ديالهم، خصوصا يعني في الفلاحة والسياحة والفندقه، وبالاخص في الفلاحة. يلا خوتي اللي شاف هاد ال live يبارطاجيه باش ان شاء الله ملي يدخلوا الاعداد محترمين غادي نبداو ان شاء الله الموضوع ديالنا. ما كاين شنو سمعت انا نشوف شنو قلتي. يلا خوتي شاف هاد ال live يبارطاجيه، ال partage ما كاينش، ما عرفتش علاش ال partage ما كاين. انا دافع في فيرونا 23 شهر 11 2020 مازال ما كاين والو اخويا مراد. خارجه في فيرونا، انا كما قلت لكم غادي نوريكم كلشي، راه والله العظيم ما كاتبه. استنى انا نوريكم، ها انتم كلشي نقيدو في الدفتر باش تعرفوا راني نتبع الاحداث، غير باش نقولها لكم. الكانا ما بقاش عندي، الكانا والله العظيم ما بقاش عندي، خصوصا كما قلت لكم التحفيز. وملي كنجي نشوف التحفيز نتاع اصلا ما كاينش، وملي كتجي تشوف في الفيسبوك ولا كتدخل، يعني اصلا انا ما متبعش الصفحات الكبرى بحال تشوف خيخي الى اخره، ولكن مع الاسف قنوات او الصفحات الاوروبية اللي بحال الصفحة ديالتي كيبارطاجيو هذا السبب، حاشاكم ما عرفتش انا علاش، ما عرفتش باش حتى هما يربحوا فلوس على ظهر هاد الناس، فهمتوني ولا لا؟ فانا كما قلت لكم غادي نقول لكم كلشي، راني داير aggiornamento ديال decreto flussi، التحديث ديال قانون العقود الموسمية، غير شوية ديال الوقت وانا معاكم. مازال ما كملوش، بغي يقين شهر 6 غادي يخرج قانون flussi، واخا باقيين صحاب 2020 مازال ما كملوش. انا متفق معاك، راه شوف شي قانون ديال العقود الموسمية راه كل سنة كديروا ايطاي ضروري، لان محتاج يد العاملة، والمشكلة الكبيرة باش الناس يعرفوا راه اللي كيجي راه obligé خاصو يرجع للبلاد ديالو، الا ما رجعش مشكلة كبيرة هذاك صاحب العمل اللي جابو. ولكن كاينه واحد الفئة اللي ممكن يديروا ال convenzione، فهمتوني ولا لا؟ ممكن يديروا يعني يحولوا من lavoro stagionale الى lavoro subordinato. سلام خويا، شي خبر على مودينا؟ مودينا لا، مودينا مازال ما كايناش اخويا، مودينا مازال. الا ان شاء الله كانت شي حاجة غادي نقول لكم، لكن راه كاينين الناس اخرين اللي خرجت لهم nulla osta، كاين الناس اللي توصلوا ب nulla osta، كاين الناس اللي يلاه خرجت لهم وغادي يصيفط عليهم صاحب العمل، ولكن رغم غادي يصيفط لهم صاحب العمل راه الحدود مغلوقه. راه هادشي علاش كما قلت لكم راه دابا راه كاين مشاكل كثيرة، راه قانون العقود الموسمية والحدود والكورونا، يعني شنو نقول لكم، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. ونتمنى هادشي يحيد باش ان شاء الله يبداو الناس اخرين جداد يدفعوا. خويا شي خبر على قانون 2011؟ خويا راني قلت لكم كلشي، راه قلت لكم يعني اخبار القانون ديال العقود الموسمية ديال السنة ديال 2021 راه كاين غير النصب، يعني توسطت بواحد la ricevuta واحد الوصل والسيد دافع عليه في شهر 4، السيد دافع عليه في شهر 4. واش كاين شي قانون في شهر 4؟ ما كاينش قانون في شهر 4، ما خرجش قانون ديال شهر 4، لانه هو اول حاجة القنصليه الايطالية في البلد ديالك غادي يسولوك اش من قانون هذا دفع لك السيد، اش من قانون. ما تعطيوش الفلوس، ما تعطيوش الفلوس عباد الله، ما تعطيوش الفلوس. الا عطيتي الفلوس ممكن تعطي واحد النسبة، نقول لك انت لا بغيتي tenter la chance ديالك، tenter la chance ديالك تعطيك 1000 درهم، 1000 درهم ما تفوتاش، 100 اورو، 100 اورو ما تفوتاش. انت غادي tenter la chance ديالك، مشات مرحبا، ما مشاتش 100000 مرحبا. ولكن الانسان اللي كيعطي 500 1000 1500 2000 اورو راه شوية خصكم تركزوا شوية، حتى انا كتب بحالكم انا تنصب عليه في 1500، ومع الاسف مع الاسف جات من عند صحاب العائلة. تخيلوا معايا من صحاب العائلة نصب عليا 1500 اورو. انا ديك الساعة ما عارف والو، خوكم سطل، لانني ما لقيتش واحد بحالي كيدير فيديوهات ويعطي نصائح ومعلومات الى اخره، ما لقيتش هادشي، وبالتالي يعني مزروب باغي نجي لايطاليا. صافي هما كيلعبوا على هاد القضية، كيلعبوا على هاد القضية. شنو كيقولوا النصابه؟ كيقولوا غادي حقا غادي يبرسطوا والديهم، غادي يبرسطوا والديهم، وبالتالي مسكين هذاك الاب ولا الام عنده ما عندوش غادي يقول لي واخا وليدي. حنا باغيين نديرو لك المستقبل ديالك، فين هو السيد؟ لقيتيه؟ يلا هاك صيفط ليه الفلوس. هما ولاد الحرام، هما ولاد الحرام، ما كيفكروش هادشي، ما كيفكروش هادشي، كياخذوا الفلوس وصافي كيغبروا. ويعلم الله شحال من واحد، يعلم الله شحال من واحد. وتخيلوا معايا في هاد القوانين ديال العقود الموسمية راه يعني ال minimum ما بين 15000 الى 30000 اللي كيدفع كل سنة. عشني عدد كبير وكبير بزاف. تخيلوا غير معايا غير واحد نصاب عنده تقريبا شي 50 ولا 100، لان شنو كيدير النصاب؟ لا وليت حافظ لهم القوالب ديالهم. النصاب كيقول لك اسيدي جيب لنا واحد حنا غادي نقصوا لك واحد النسبة 20% و 30%، انت كتجيب هذاك الدري انت فرحان، فهمتي، وغادي نقص لك شوية، وهذاك الدري مسكين ما عارفش، والله تا هو كيقول لي جيب صاحبك وصاحب صاحبك، وغادا القضية. وفي الاخير كيديروا اموال طائلة. هنايا راه غير قانوني، غير قانوني، غير قانوني تباع ال contrat، فما بالك زيد بالنصب وزيد بشحال من حاجة. عقود غير موسميه. يلا الاخوان بارطاجيو وان شاء الله ندخلوا في الموضوع ديالنا. شحفنا شي شوية، باقي ما معشي ما حتى شي حاجة. ولكن شنو نديرو في خاطركم نتوما، ان شاء الله نبقاو دائما معكم في النصائح وفي اي حاجة. دعيو غير معايا، هذا هو الحاجة اللي غادي نطلب منكم، الدعاء صافي، الدعاء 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 معايا، رضات الوالدين والدعاوي ديالكم نتوما ان شاء الله باش نوصل داكشي اللي باغي. واخا القضية شوية صعيبة باش نوضح وضوح الشمس. يعني بعض الاخوان كيقولوا وانايا كنت منهم، وكنت انايا غادي في الغلط، غادي نمشي لايطاليا، ما كاينش عام غادي ندير الطوموبيل، غادي ندير. وهذه فئة مغلوطة عند الشباب، واحد النسبة مئوية كتوصل 90%. زائد غادي يوقفوا معايا العائلة، غادي يوقفوا معايا الصحاب، غادي يوقفوا معايا الاقارب، الناس البعاد. لا، هذه عبره، خذوا عبره من عندي. وكما قلت لكم انايا كنوريكم الواقع، سواء كان واقع مر ولا واقع جميل. بالرغم بان ايطاليا كلها واحد النسبة مئوية كبيرة واقع جميل، ولكن مع الاسف الواقع المر فين كيكون؟ كيكون من عند العائلة ديالتنا، الاقارب، الناس البعاد. بحالي انا ما دوزتش شهور 7 شهور الباب بدون اي سبب، ومازال لحد الان في الدماغ ديالي. علاش؟ النهار الاول يقولوا لك فلان شوف اخويا مراد عندك 6 شهور، عندك 3 شهور، عندك 4 شهور، صافي زيد قلب على راسك، لان راه ما يمكنش، راه impossible، مستحيل واحد يجي من بلد عربي كما بغى يكون الشكل ديالو ويجي لبلد اوروبي كما بغى يكون حتى هو الشكل ديالو، فيه ثقافة جديدة، فيه اجواء اخرى جديدة، فيه لغة جديدة. ما يمكنش في ظرف 6 اشهر او حتى سنة يوصل واحد النضج كبير، راه صعيب وصعيب بزاف، الا في حالات معينة. الا كان هذا الشخص جا déjà واجد، عنده واحد النسبة 50% ديال اللغة، يعني الا حتى لا خرج للطريق، عنده ما يقول، يفهم بزاف ديال الحوايج. فما بالك واحد يلاه عنده 5% ولا 2% ديال اللغة، يعني صعيب وصعيب الحال بزاف. فانا كما قلت لكم غادي نعطيكم الواقع باش نتوما تجيو واجدين، وانايا الحمد لله اللي قليل وقليل بزاف اللي نعطيكم هذا الشيء. راه كاينين بزاف، وانا كنتبع الاصحاب اللي كيدير لكم اصحاب الصفحات ديال الاخبار العقود الموسمية، كيقول لكم غير ها فين خرجت، ها فين دخلت، ها هذا. ولكن باش يوريكم ايطاليا راه نتوما عارفين بلا ما ندوي، قليل وقليل بزاف فين كيبينوا لكم الواقع. ولكن انا غادي نعطيكم الواقع، وانتيا على حسب انت واش تجي واجد ليه ولا تجي شوية واجد ليه ولا ما تجيش واجد ليه، وفي الاخير غادي تعاني. فرارة مازال اخويا، مازال. عليكم السلام، عليكم السلام. ان شاء الله الا كانت شي حاجة انا غادي نشاركها معكم. كاينين عملات اخرى خارجين فيهم من لاوسطا غادي نشاركها معكم، ولكن ماشي دابا. دعموا خوكم، حفزوا شي شوية، بارطاجيو باش ان شاء الله ملي يدخلوا اعداد محترمه غادي نقول لكم يعني الجديد ديال خروج عمل جديد في قانون العقود الموسمية. غير شوية ديال الصبر، غير شوية ديال الصبر الاخوان الكرام، غير شوية ديال الصبر. الا ما سايرش الله وجيتي في سنة 2020 ان شاء الله جي في سنة 2021 او سنة 2022. يعني الارزاق بيد الله والله واسع. شوف انا نقول لكم، يعني نجيكم صراحة، يعني صراحة راحة كما كيقولوا، راه كاين 31 بلد، عرفتي 31 بلد، وشحال عندنا في الكوطا، شحال عاطين كوطا ديال هذا القانون ديال سنة 2020؟ 30850، 30850 فيها lavoro stagionale و lavoro subordinato و lavoro autonomo، يعني الاعمال الموسمية والغير موسميه والاعمال الحرة. وزيد المشكلة الكبيرة يعني الرقم صغير بزاف، يعني 30000 مقارنة مع 31 بلد دخلوا فيها حتى ال convenzione. Convenzione عندنا 6150، عندنا 6150، 6150 ديال ال convenzione، يعني نقصوها من هذيك 30850. شوفوا شحال غادي تبقى، وشوفوا شحال من بلد ممكن غادي يجيه الكوطا، وشوفوا شحال من نصاب وشحال من صاحب عمل دفع وخد الفلوس من عند الناس، يعني خارج، يعني اما في المغرب ولا الجزائر ولا مصر ولا تونس، المهم خارج الاتحاد الاوروبي باش يجيو لايطاليا. يعني راه اش كنقول لكم، يعني غير شوية الصبر، ما تقلقوا ما ديروا حتى شي حاجة، غير الانسان ما يعطيش فلوس صحيحه، كندوي فلوس صحيحه ما يعطيهاش. اللي بغى يطلع معايا خوتي خواتاتي مرحبا، اللي بغى يطلع معايا مرحبا. اشنو قلت يا خويا وليد؟ عاود صيفط لي، عاود صيفط لي رسالة، ما شفتش. يلا الاخوان اللي شاف هاد ال live يبارطاجي ان شاء الله ندخلوا في الموضوع ديالنا. واش convenzione في 6 mois كيصدق؟ ما فهمش اخويا السيمو كيفاش واش convenzione في 6 شهور كيصدق، ما فهمتش. لان باش نوضح الاخوان، راه الاغلبية اللي غادي يجيو بقانون العقود الموسمية، الاغلبية ديالهم الاغلبية غادي يوليو حارقين، خاصهم obligé يرجعوا للبلاد الاصلية ديالهم، ولكن غير فواحد الفئة قليله اللي ممكن يديروا ال convenzione، انا راه كنعطيكم الواقع وكنعطيكم داكشي اللي كاين باش الناس ما يجيش تالف ويجي واجد، باش لا ما ساعدش الله وما درتيش ال convenzione عرف شنو خصك دير. انا ان شاء الله من بعد غادي ندير لكم فيديوهات شكون اللي عنده الحق باش يدير convenzione وشحال ديال الكوطا، الى كلشي ان شاء الله غادي نقول لكم étape par étape. في عنده 9 صيفط اليوم في ديما. قالوا لي كوطا كيفاش اخويا، واش زعما prefettura ما تجاوبش زعما كيف؟ طلعوا معايا، شوفوا طلعوا معايا الناس اللي بغات تطلع معايا ولا بغات تدوي معايا، طلع معايا ما تبينش الوجه ديالها، لان كي غادي نقول اختي وفاء راني ما فهمتيني ولا، يعني الكلام اللي كتكتبي غير مفهوم، حاولي توضحي اكثر لان الكتابة راه نتوما عارفين خاصني. انا غادي نشوف لك. وهي عندي 9 صيفط اليوم في الايميل قالوا لي fuori quota. كيفاش اخويا واش زعما prefettura ما تجاوبش؟ كيفاش قالوا لك fuori quota؟ يعني خارج العدد. Prefettura قالتها لك غير ممكن، غير ممكن. وانا الناس بغات هذه جبت لي فكرتيني فيها، راه ما يمكنش واحد مثلا انا دفعت patron دفع لي نهار 22، هما شنو كيديروا؟ انا باش نوضح لكم امتى كيبدا ديال سنة 2020، امتى بدا نهار 13، ولكن 13 غير الناس يبداو يوجدوا في la domanda في الطلب ديالهم، واش فهمتوني ولا؟ يوجد الطلب ديالو، ونهار 22 على الساعة ممكن توصل 9 8 و57 8 و58، المهم قريبه 9. كيصيفطوا الطلب صافي. ولكن اجي نقول لكم، ودوك الناس اللي دفعوا معطلين كما قالت الاخت وفاء اللي قالت بان قالت حقا fori quota، كيفاش خارج كوطا والناس اللي دافعين نهار 31 ديسمبر، شنو غادي نديروا لهم هادوك؟ الا كانت هاد القضية شنو غادي يقولوا السلطات؟ ما تفوتوش 3 ايام maximum، 3 ايام ما تفوتوهاش صافي. ميلانو خويا modulo B مازال ما كاين والو، ولكن ممكن غدا. قال لي السيد يعني الدري في المغرب قال لي راه دوا معايا صاحب العمل وانا عندي ال modulo B في ميلانو، قال لي راه كاينه شي حاجة، ولكن دابا ما نقولوا حتى شي، ما نقول لكم حتى شي حاجة الا ملي يقول لي راه خرجت ليه nulla osta انا غادي نشاركها معكم. انا غادي نشاركها خويا. تريفيزو بداو كيخرج، لا مازال تريفيزو مازال اخويا، مازال ما كاين حتى شي حاجة. بارطاجيو الاخوان، 13 رقم ضعيف ضعيف جدا، ولكن ما كاينش مشكل. دائما ابتسامة اخوكم، واخا قضية مزيره عنده في الراس، يعني شنو نقول لكم. على العموم انا شوية غادي نعطيكم الخروج العمل الجديدة وغادي نسلم عليكم، وان شاء الله نشوفكم في فيديوهات قادمة. المهم غير دابا بارطاجيو شي شوية، واللي بغى يطلع معايا مرحبا، اللي بغى يطلع معايا مرحبا، ما بغاش يبين وجهه ما يبينوش. يلا الاخوان اللي شاف ال live يبارطاجي. واش ناعسين؟ واش شنو كديروا؟ اشنو كديروا؟ العفو، امين خويا، بارك الله فيك، شكرا. دعوات ديالكم، دعيو مع خوكم، هادشي اللي باغي منكم. الحمد لله معايا رضات الوالدين، ولكن دعوات سميتو الغريب ان شاء الله تكون مستجابة. هذا ما كاين. كاتانيا بداو. ودابا بغيتوني نقول لكم العملات ولا شنو؟ واخا نخليو شوية، عطيوني شي حاجة اخرى، عطيوني شي حاجة اخرى، عطيوني شي مشاكل عندكم، شي استفاده، شي استفسار بغيتوها، خليو عليكم العملات. انا دابا شوية غادي نقولها لكم، انا شوية غادي نقولها لكم وغادي نمشي بحالاتي، غادي نمشي للناس. امين امين، بارك الله فيك، شكرا. اللي بغى يطلع معايا خوتي خواتاتي يطلع معايا مرحبا، ما كاينش مشكل. كما قلت لكم، عندك عطي، ما عندكش نعطيك، وهكذا. راه يد وحده ما كتصفقش، راه يد وحده ما كتصفقش. حنا غنديروا groupe، غنديروا مجموعة باش كلشي يستافد، باش الناس ما يلقاوش عراقيل، وحتى لو لقاوها ما يلقاوهاش كبيرة وكبيره بزاف. انا كندير المجهود ديالي، المجهود ديالي كنجيب لكم المعلومات والنصائح والتحفيزات، وزيد وزيد وزيد. يلا الخوت اللي شافت ال live يبارطاجيه، باش ان شاء الله ملي يدخل الادب المحترم انا غادي نقول لكم دخلوا في الموضوع ديالنا ديال خروج nulla osta في عملات جديدة. يلا الاخوان شكون نعستو؟ افيقوا شي شوية. يلا خوتي اللي شاف هاد ال live يبارطاجيه. خويا شنو هما المراحل اللي كيتبدا بيهم ملي توصل عمل موسمي؟ واش الحجر ضروري؟ زعما الحجر الصحي، واش الحجر الصحي ولا شنو كتعني بالحجر؟ انا ما نظنش الحجر الصحي. الى في حاله الى كان المغرب مازال الحالات ديالو يعني في التحسن، الى كان المغرب في حاله تحسن ما كاينش مشكل، فهمتوني؟ ما كاينش مشكل، ما كاينش الحجر الصحي. ولكن الى كان لا قدر الله المغرب الحالة وبائيه شيئا ما اكثر من اللازم، فممكن يديروا لكم الحجر الصحي. نعم فهمت السؤال ديالك، فهمت السؤال ديالك. ما نظنش، لا. عرفتي علاش؟ لان تفكرت قضية اخرى، لان الانسان ما غادي يجي بقانون العقود الموسمي ما خصوش يفوت مده ديال 8 ايام. 8 ايام خاصك تشد اليد ديال هذاك صاحب العمل اللي جابك وتمشي مع الكويستوره، تمشي مع الكويستوره ودير الوثائق اللازمة باش تاخذ اول permesso di soggiorno ديالك، اول اقامه ديالك. ما نظنش 14 يوم ما كايناش، ما نظنش. يلا اخوتي غادي عطوني 5 دقائق ولا 10 دقائق غادي نقول لكم كلشي، ندردشوا شي شوية. اللي عنده شي استفسار ولا عنده شي حاجة مرحبا. الحمد لله دابا ايطاليا تخفت شي شوية، دابا حنا رجعنا ل zona gialla حيت هما عندهم داكشي الترقي يعني بالالوان، يعني بالالوان. ان شاء الله نتمنوا من بعد تولي منطقة بيضاء، حنا دابا باقا في منطقة صفراء ولكن ممكن التنقل. يعني الحمد لله غدا القضية ديال الوباء غدا ان شاء الله ما تبقاش، يعني واخا باقي النسبة شوية يعني في الوسط، زائد يعني الكوارث اللي جاو من الهند، جاو مشكلة، جاو معاهم كورونا من الهند، يعني مشكلة ومشكلة كبيرة بزاف. الله يدير التشاوي ديال الخير، هادشي اللي غادي نقولو. يلا خوتي اللي عنده شي استفسار مرحبا، ما حدي دابا حاليا يعني 5 دقائق ولا 10 دقائق غادي نمشي. سمحوا لي راني باقي ما معشيش، الماء ما شربتوش، شربت غير عصير في الفطور، الماء يعني مع الاسف غنمشي دابا نعاود نشربو. واخا الهضرة ديالتي شي شوية ثقيلة ولكن سمحوا لينا. يلا خوتي اللي بغى يطلع معايا مرحبا. واش العمال الموسميين كيجيو مجموعين في رحلات خاصة؟ لا اعتقد خويا السيمو. ممكن يجيو، ممكن مجموعة، ممكن 10 الناس، ممكن 20، على حسب nulla osta امتى تخرج ليك، على حسب القنصليه امتى تقدر تعطيك التاشيره ديال السياحة. ما يمكنش يجيو كلشي مجموعين، ما يمكنش. يعني كما قلت لك ممكن المجموعة تجي مثلا 10 ديال الناس يخرجوا ليهم في نهار واحد التاشيره ديال العمل، ممكن الغد ليه عاوتاني واحد 10 ديال الناس ولا 15 تاشيرة ديال العمل وهكذا، او ممكن 20 ديال الناس في دقه واحدة، فهمتيني ولا؟ ولكن على حسب، ممكن سميتو عفوا الرحلات الجوية ما غاديش تكون في نفس التوقيت. ممكن مثلا انا عندي الطيارة مع 7:30، ممكن الاخرين عندهم الطيارة مع 12. السلام خويا، واش كاين شي عقود العمل وسط المدينة بحال المطاعم؟ مطاعم كاين، ristoranti كاين عندكم. شوف عندكم ال turistico alberghiero، alberghiero يعني الفنادق راه فيهم داخل فيهم حتى المطاعم، فهمتوني ولا؟ داخل فيهم حتى المطاعم. راه هاد المطاعم غير هو فيها lavoro stagionale و lavoro subordinato، هي باش مزيانه، هي باش مزيانه. يعني الناس اللي غادي يجيو يعني خدامين في المطاعم او في الفنادق فممكن يتحولوا لهم automatiquement lavoro non stagionale، lavoro subordinato، يعني غير موسمي، وبالتالي ما عندهمش مشكل كبير بحال الناس اللي غادي يجيو في الفلاحة مع الاسف. بالرغم بان كما قلت لكم راه ممكن يديروا conversione، ممكن يديروا التغيير، ولكن فئة قليله وقليله بزاف. باش نجيكم الواقع، الاساس البحرية الكار مثلا، ما كاينش مشكل. فين كاين مشكل خويا السيمو؟ الكار، الباخرة، ما كاينش مشكل. غير هو كما قلتي انت ما يمكنش يديروا رحله خاصة غير بالعمال ديال العمال الموسميين، لا ما يمكنش. صافي هما كيعطيوك التاشيره ديال العمل ديالك، ووقت ما بغيتي تمشي نتايا سير، لان واخا راه عندكم واحد الوقت ما خاصكمش تفوتوه في مده ديال العمل الا كان فيه العمل. وانا عارف المعظم ديالكم غادي يجي مع الاسف حتى صاحب العمل ما يمشيش معاه questura باش ياخذ permesso di soggiorno ديالو، هادشي راه معروف. غادي يجي غير كسياحه، يعني غادي يجي يدخل لايطاليا كسياحه، وهادشي راه مخالف تماما للقوانين. راه قاعد تيعرفوا صاحب العمل، مشى فيها لا الشركة ولا هم يحزنون. لان هادشي مخالف قانون. بغيتي تجيب صاحب، هما شنو دابا المشكله؟ القانون ديال العقود الموسمية راه هذا هو. الا كانوا الايطاليين كيخدموا في الفلاحة في العقود الموسمية راه ممكن ما يكونش هذا القانون العقود الموسميه، ولكن الحمد لله الايطاليين ما كيمشيوش يجمعوا la frutta ولا ال verdura، الخضر ولا الفواكه، يبقاو يعني 8 السوايع هما او 5 السوايع هما تحت الشمس، يعني في الهواء الطلق. قليل وقليل بزاف، ممكن واحد 10% اللي كيخدموا او 15% كاع تهلينا فيهم. ولكن غادي نعاود نقولها، الاغلبية غادي يجيو يعني بدون سميتو، بدون رخصه الاقامه، بدون رخصه الاقامه. يلا الاخوان، بارطاجيو شي شويه، فيقوا شي شوية، كيما خوكم راه فايق واخا فيه الجوع. خاصني نمشي سميتو نقصي شي شوية ونمشي نعس. فيقوا الصباح بكري خويا. واش عقود الاعمال ديال اللي دافع 2020 غادي تلغاو؟ لا خويا السيمون، لا ما كاينش الالغاء، الالغاء ما كاينش، ما يتلغاوش، ما يمكنش. شكون اللي قال لك غادي يتلغاو؟ ما يمكنش، غادي يكون غير البطء، فهمتيني ولا؟ البطء في الاجراءات، البطء في الاجراءات ممكن ياخذ وقت، ولكن الالغاء ما كاينش، الالغاء ما كاينش، البطء في الاجراءات هذا هو اللي خصك تقول، البطء في الاجراءات. واش محل الى خوا بيك ال patron هو مشاش معاك ال questura تقدر تدبر على patron اخر؟ مع الاسف هذه ما كايناش اخي خويا السيمو. هذيك الساعة الى مشكلة كبيرة، الى قعدت انت مشيتي ديكلاريتي بي او مشى معاك شي واحد، فانتيا automatiquement غادي يرجعوك، ما عندك ما دير، ما عندك ما دير. غادي خليني نقول لكم يعني الله يكون في حسن عوانكم، هادو اللي غادي يخووا بهم الباترونات. يعني مع الاسف الا كان واحد متفق مع ال patron غادي يمشي مع ال questura وياخذ permesso ديالو ويخدم، لانه شنو كيقولوا؟ غادي نعاود نقولها لكم، خاصك تخدم 3 شهور، 3 شهور يعني اقصى تقدير 3 شهور الخدمة ديالتك. الا بغيتي تغير من lavoro stagionale lavoro subordinato، من العمل الموسمي الى العمل الغير موسمي، 3 شهور ويخلص عليك وزيد وزيد وزيد. واش صاحب العمل غادي يخلص عليك وغادي يخلصك نتايا؟ تعطيتي الفلوس باش جيتي وغادي تزيد وغادي يخلصك، مثلا يعطيك واحد 900 اورو ولا 800 اورو. يعني هنايا هادشي علاش كنقول لكم حطوا النقاط على الحروف، حطوا النقاط على الحروف مع صاحب العمل، الا في حاله وحده، الا كنتي نتايا déjà متفق مع صاحب العمل غادي غير تجي ايطاليا، غتجي لايطاليا الله يعاون الله يعاون، ما تشوفو ما يشوفك، سير عند العائلة. واش انا ما كنصحش العائلة، انا كنقولها لكم، عولوا على ريوسكم، عولوا على الكتاف ديالكم، ومعكم الله سبحانه وتعالى. صافي يلا خوتي، شاف لهاد ال live يبارطاجي، بارطاجيو شوية في الجروبات هاد الناس باش كلشي يستافد، كلشي يستافد، بغينا كلشي يستافد ان شاء الله، وكلشي يوقف على رجليه، وكلشي يدعي مع خوكم، دعيو مع خوكم مراد، دعيو معايا. واش غادي يبداو يخرجوا contrat ولا مازال؟ سمعت واحد الولد قال لك في شهر 5 ولا شهر 6 اللي كيكون فيهم الفلاحة. نعم اسمح لي، ودابا حنا في شهر 5، حنا شهر 5 شوية، هو شهر 6 وما باقي ما جاو حتى الناس ديال 2020، فما بالك بقانون اخر جديد ونجيبو عمال اخرين، كي غادي نديرو ليها؟ واش شوية logique ولا واش معايا ولا ما معاياش؟ واش متفقين معايا في هذه القضية ولا لا؟ لان الناس اللي دافعين في 2020 فين غادي نحطوهم؟ الا كانت راه كاين بعض المدن، مثلا واحد الاخ في اليساندريا قال ليه ال patron راه باقي ما عطاوش حتى ال quote، حتى العدد شحال غادي يجيو ديال البنادم في الفلاحة باقي ما عطاوش، وعاد باش يجيو يديروا فتحوا قانون اخر في هذا الشهر ولا شهر 6 في الفلاحة. لا اظن. سمعت مدة 3 شهور، شحال قلت لي يا خويا؟ 30 يوم في الشهر، 13 يوم، 13 يوم في الشهر لمدة 3 أشهر. لا أنا قريتها في 3 شهور، أنا غادي نعاود شوف، حنا ما كاينش المشكل ديالنا، غادي نعاود نتأكد، غادي نعاود نتأكد، ولكن أنا اللي عرفت 3 شهور خصك تخدمها. لأن شوف سمحوا لي، عندك 6 شهور في العقد ديالك، غالبا 6 شهور في العقد ديالك، وهو انت ديرها هذيك 6 شهور غادي تقسم عليها 3 شهور هما دايرين يعني كما تيقولوا ليها التقدير ديالهم، تخدم غير 3 شهور، تخدم غير 3 شهور ويقيدك مزيان صاحب العمل بانك خدام عنده مخلص وكلشي باش نتايا ملي تبغي دير conventionné وسير معاه، ولا سير عند صاحب اخر، صاحب عمل اخر، وممكن دير conventionné وانت ما كيقيدكش. دابا المشكلة بعض شنو نقول لكم، كارثة كارثة كارثة. كاين شي patron ات راه شنو نقول لكم، كارثة. مسكين هذاك السيد خدام عليه ما بيه، وراه ما على بالوش بان صاحب العمل راه ما كيقيدش بان داك السيد راه خدام عنده، بحال كنتي خدام في ال noir، والسيد ملي كيسالي وكيقول وكيبغي يدير conventionné او سالي ليه permesso di soggiorno وكيقول يلاه بغيت نمشي نبدل ال conventionné، والطرفين ما مقيدو ما دير ليه حتى شي حاجة، وبالتالي صافي ضاع عليه، مشى عليه، تخربق كلشي صافي. خاصو بحال قلتي حارق، خاصو قانون ديال ال sanatoria، خاصو قانون ديال ال sanatoria. علاش؟ لانه كيقولوا السلطات بان هذا السيد جا ما خدامش او وقع ليه مشكل. هما شنو كيقولوا؟ بانه ماشي كيقول بانه جا غير كسياحه عمل، لا، كيقولوا ممكن يكون وقع ليه مشكل مع صاحب العمل، ممكن وقع ليه كان مرض او دار accident ولا دار شي حاجة وبالتالي مابقاش خدام، وحنايا ما يمكنش لينا نديرو ليه conventionné، ما يمكنش نديرو ليه التغيير. واش فهمتوا القضية فين كاينه ولا ما فين كاينه؟ انا مسلم مقدم يوم 22 تدفع conventionné 10 22 هي اخبار عقود في حد طلعت من رؤوس الجروب. مرحبا بالاخ المصري، فان شاء الله ساقوم يعني باعلان خروج nulla osta في عملات جديدة، يعني من بعد 5 دقائق ولا 10 ساقوم بالاعلان. عفوا، يلا الاخوان بارطاجيو شوية، بارطاجيو باش ان شاء الله كما قلت لكم غنعطيونا واحد 5 ولا 10 دقائق غادي نقولها لكم ونسلم عليكم ونشوفكم ان شاء الله في فيديوهات قادمة. اللي عنده شي استفسار ولا شي مشكل مرحبا يقولوا دابا، يلا حتى طلع ما غاديش طلع معاه، حتى طلع ما غاديش طلع معاه، ماشي مشكل. يعني بعض الاخوان انا كنشوف يعني صراحة بعض الاخوان هنايا في ايطاليا كيديروا المجهودات ديالهم، كيوريو الشباب راه خرجت nulla osta، راه خرجت هذه، راه خرجت هذه، ولكن مع الاسف باش يوريكم لان قانون ديال العقود الموسمية ماشي غير غادي تجي وصافي السلام عليكم. واش نتايا عندك غرض بالبقاء والاستقرار في هذه الارض السعيدة، وبالتالي راه خاصك تعرف حوايج كثيرة وكثيره على ايطاليا. راه ما يمكنش ولا يعقل بان الشخص بكامل قوى العقلية الحمد لله ومزيان الى اخره بكل شيء ليه، خاصو يعرف شنو خاصو يدير، خاصو يعرف اشنو خاصو يدير. وبالتالي الحمد لله انا غادي نعطيكم كلشي غير بشوية بشوية، غير بشوية بشوية، راه غير صبروا عليا كما قلت لكم، راه كيجيوني الحمد لله ما شاء الله رسائل كثيرة لا في الصفحة ولا في انستغرام، ولكن غادي نجاوب الاخوان ديالي كاملين. خويا واش علينا وعليك خويا شي اخبار؟ انا 2021 خويا يحيى جيتي معطل وذكرت بان مازال ما كاين حتى شي حاجة، مازال ما كاين والو. ان شاء الله الا كانت شي حاجة انا غادي نشاركها معكم. غادي نخلي هاد ال live، غادي نخليه ان شاء الله من بعد نرجعوا ليه وسمعوا شنو قلت. علينا وعليك خويا المهدي. خويا واش كاين شي decreto في اخر شهر 5؟ بغيت غير نعرف شكون اللي قال لكم هاد القضية، شكون اللي قال لكم بان كاين في اواخر شهر 5 وشهر 6 un altro decreto قانون العقود الموسمية الجديد؟ شكون اللي قال لكم؟ انا لحد الان ما عنديش علم، ونسبه ضئيلة وضئيله جدا ممكن يديروا قانون اخر في هذه الاشهر، لانه عندهم مشاكل كثيرة. راه كما قلت لكم مشاكل كثيرة، راه مشاكل كثيرة. انا مش فاهم اللغة المغربية، ما فهمتش انت قلت فيرونا modello C كيعيطوا ال patron ات ولا مازال اخويا؟ مازال فيرونا قالوا بان خارجه، ما قالوا، ولكن انايا مازال ما كاين حتى شي حاجة. انا دابا كندير لكم في ال live وكيجيوني رسائل في الانستغرام كيقولوا لي خويا مراد خرجت لينا nulla osta، ولكن دابا انا ما قاريش الرسائل. ملي غادي يسالي ال live وغدا ان شاء الله ملي نفيقوا. على السلامه. غادي نشوف الرسائل ونعاود نقول لكم جديد ديال لا اوستا. راه كما قلت لكم دابا راه كيخرجوا ولكن ببطء، راه الاجراءات باقين يعني معطلين فيها بزاف. باحيها اخبار جاريه، اخبار جاريه. لا شوف، ما نظنش، نشوف نسبه كبيرة كبيرة بزاف ما يمكنش. راني شرحتها، راه ما يمكنش. واش هما باقيين ما جاو حتى الناس ديال 2020، مازال ما جاو حتى الناس ديال 2020، عاد باش يجيو ناس اخرين. وخصنا نكونوا شوية logique الاخوان، ما نبقاوش غير اللي قال شي واحد مرحبا واخا نتيقوها، لا خاصنا نكونوا شوية logique، لان باقي 2020 باقي ما جاوش الناس كاملين، والناس باقي ما جاوش دخلوش، باقي ما دخلوش لان الحدود باقي مغلوقه. السياسة عندهم زائد الحدود، راه بزاف ديال الحوايج. كاين الناس اللي توصلوا بين لا اوسطا فعلا، وانا ان شاء الله غادي ندير لكم واحد ال audio ديال واحد الاخ اللي توصل بين الاوسطا وراه كيتسنى في التاشيره. مع الاسف عطاهم التاشيره، ولكن من بعد شهرين جات كورونا، لا عفوا جات سدوا الحدود ما بين ايطاليا، وبالتالي دابا راه كيتسنى مسكين، امتى غادي يعيطوا ليه الله اعلم. ولكن كلشي غادي نسمعوا ليه شنو قالوا ليه القنصليه، مع العلم بان معظم ديال الناس قالوا بان هذيك راه مزوره، وانا راه من الاوائل اذا كانت شي حاجة مزوره غادي نحطها لكم. مرحبا خويا، عليكم السلام. يلا الاخوان اللي بغى يطلع معايا مرحبا، بارطاجيو هاد ال live. واخا ان شاء الله غادي وقع دابا غادي نقول لكم خروج العمل. في واحد صديق لي كان مقدم من السنة اللي فاتت 2019 il nulla osta بتاعته لسه طالعه منذ شهر. يعني كما الاخ مصري مشكور، يعني قال بان له صديق يعني سنة يعني يلا خرجت ليه nulla osta، يعني nulla osta لسه يلا خارجه في 2019. يعني شوف يعني مازال هناك بطء في الاجراءات، بطء بزاف ديال الحوايج، غير شوية ديال الصبر، غير شوية ديال الصبر. على العموم ساقوم باعلان على nulla osta في العامات، واخا ما درتوش ليا خاطري، يعني دائما في حدود 10 12 مشاهده، ولكن ما كاينش مشكل، خوكم دائما ابتسامة، واخا كيبقى فيا الحال لانك تجي تشوف وحدين في القنوات التافهة والكارثيه وزيد وزيد وزيد. المهم هذا الشيء كيدورني في خاطري بزاف. على العموم سمعوني مزيان، عندنا فيبو فالنتينا، فيبو فالنتينا في كالابريا، فيبو فالنتينا في منطقة كالابريا، خرج فيها modulo B، modulo B، فيبو فالنتينا. نابولي خرجوا فيهم ثلاثة ديال les modules، modulo B. نابولي فيهم 414 modulo، سمعوني مزيان، 414 modulo في modulo B، modulo B في مدينة نابولي خرجوا ثلاثة، بقاو 411، 411، ولكن ممكن يكونوا خرجوا ناس آخرين. عندنا ساليرنو دائما في منطقة كامبانيا، دائما في منطقة كامبانيا، modulo C، modulo C. فروزينوني الآن سننتقل إلى منطقة لاتسيو، منطقة لاتسيو فروزينوني modulo B، modulo B اللي فيه 32، حيدوا منه واحد بقات 31. وانا راه ما عنديش علم بان واش خرجوا الناس اخرين الى اخره، ولكن انا كنقول لكم فيهم 32 كمجموع ديال ال modulo في modulo B في فروزينوني منطقة لاسيو، فبقاو 31. عندنا كونيو، كونيو منطقة بيومونتي، منطقة بيومونتي عندنا modulo B، modulo B عندنا 10، 10 حيدوا منها واحد غتبقى 9. modulo B ماشي modulo C، باش الناس يركزوا معايا شي شوية وبارطاجيو لينا شي شوية، بارطاجيو لينا شي شوية. واخا قلت بغينا نطولوا شي شوية، ولكن مع الاسف الوقت يعني شحال في الساعة، غادي 1:16، 1:16 على ما اظن في مصر. go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.